هذه ماذا بيهم يتلموا في حاجة الاخرى، عاد يعملوا حاجة تنفعهم، يزيهم من التخبيه ومن تدريق ريوسهم، واني ما واني ما نحبش واني واحد واني كذا، فهمت؟ برت ياسر فيه مشاكل الحمد لله. فيه الحلقوم نتاع الوناس اللي هبط فيه هذا نتاع الواحد، الحمد لله، يعني هبط في الماء المسخ ويعمل يبرونه، فهمت ولا؟ الواحد يطلع فلوكته ما تقعدش حتى نهار ولا نهارين، تعاود ترجع فيها الببوش والوسخ والحشيش. الواحد هذايا المرضى هذايا، فهمت ولا؟ اللوح يهلكوا، واللوحه بك الحسبة باش تمشي تطلع، فهمتي ولا؟ الفلوكه في طولبه. مشروع باهي ياسر، فهمت ولا؟ الاخرى يتعاونوا والاخرى البحارة يتعاونوا مع بعضهم في حاجة، هما ما يتعاونوش حتى الطرف، فما يتعاونوا في حاجة باقي يبرك، فهمتني ولا؟ فهمتني، يعاونونا الاخرى باش واحد يعمل رافعه ولا يعملوا حاجة باش نجموا يزينا من الطلبة والاخراقه، برحمة والديك طلعني، برحمة والديك اعمل لي، فهمت؟